بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده ان شاء الله هشرح يونيتي 2 الوحدة الثانية من منهج بارلي فرونسي 3 الكتاب اللي لونه احمر. الفيديو هيكون طويل شوية لان هشرح الوحدة كاملة. طيب اول درس معانا واول صفحة في الوحدة الثانية بعنوان une coupe de fruits. une coupe de fruits يعني كأس من الفاكهة او وعاء من الفاكهة. الدوكيمون او الوثيقة بتقول maman vient de poser sur la table une coupe de fruits. يعني ماما لسه حاطة على الترابيزة كأس من الفواكه او وعاء من الفواكه. وهتبدأ بقى توصف الحاجات اللي في الطبق او اللي في الكأس. voici le raisin vert. ها هو العنب الاخضر. voici la pomme rouge. ها هو التفاح الأحمر. voici la poire jaune. ها هي الكمثرى الصفراء. voici la pêche orange. ها هي أو ها هو الخوخ اللي لونه برتقالي. يبقى لو جينا بصينا في الطبق هنلاقي الكلام ده اهو. عنب أخضر، تفاح لونه أحمر، كمثرى لونها أصفر، وفي خوخ لونه برتقالي بس ده مش ظاهر قوي او ممكن ظاهر برضه ان هو باللون الاصفر، لكن هو طبعا كاتبها في النص ان هو لونه برتقالي. هقرا التكست النص كمان مره. maman vient de poser sur la table une coupe de fruits. يعني ماما لسه حاطه على الترابيزه كأس فاكهه. voici le raisin vert. ها هو العنب الاخضر. voici la pomme rouge. ها هو التفاح الاحمر. voici la poire jaune. ها هو او ها هي الكمثرى اللي لونها اصفر. voici la pêche orange. ها هو الخوخ اللي لونه برتقالي. طيب بالنسبه للاسئله السؤال بيقول répond aux questions. اجب على الاسئله. اول جمله معانا بيقول فيها de quelle couleur est la pomme. de quelle couleur est la pomme يعني من اي لون يكون التفاح. فانا في الاجابه هقول la pomme est rouge يعني التفاح لونه أحمر. طيب لا دوزيام فراز الجملة الثانية qu'est-ce que maman pose sur la table. يعني إيه اللي ماما حطته على الترابيزة. طبعا qu'est-ce que بمعنى what ماذا. إيه اللي ماما حطته على الترابيزة. هقول maman. ممكن أكتب جملة بقى فراز كاملة. maman pose sur la table. لا طب طبعا دي جملة أو إجابة كاملة. ممكن بقى تكتب إجابة مختزلة أو مختصرة une coupe de fruits كأس من الفاكهة، بس يفضل طبعا لما نيجي نكتب phrase complète أو جملة كاملة. maman pose sur la table une coupe de fruits. هو نصغر شوية عشان الكتابة تظهر أهو. maman pose sur la table une coupe de fruits. تمام. ونحط ايه بوان نقطة في الآخر. طيب لا تروازيام فراز الجملة الثالثة de quelle couleur est le raisin. من أي لون يكون العنب. فأنا هقول له في الإجابة le raisin العنب. le raisin est vert العنب لونه أخضر. ممكن برضو نكبر الجمل دي شوية كده عشان ايه تظهر. بس الجملة دي اللي ممكن ايه اهو نزودها شوية كده. شوف هتأثر ولا لا. مش عايزة تكبر. طيب قشطة خلاص هو كده ايه زي الفل. طيب الجملة رقم 4 او رقم دي اسكو tu aimes les fruits. هل بتحب الفواكه. اكيد هقول ايوه بحب الفواكه. محدش ما بيحبش الفواكه. ففي الإجابة هقول وي جام. طبعا لما الاقي في السؤال الضمير tu اللي هو بمعنى انت في الاجابه بحوله الى جو. فهقول جام لي فروي. ايوه بحب الفواكه. طب لو انا هقول ما بحبش الفواكه هقول نو. ده في حاله لو انا هجاوب بالاثبات. طب لو عايز اجاوب بالنفي هقول نو. هبدا بقى ايه بحرف ماجسكيل. المفروض الجمل كلها اعمل كده. نو جو
n'aime pas les fruits. لا انا مش بحب الفواكه. ده اللي انا عايز اجاوب بالايه؟ بالنفي. هو بيسأل سؤال شخصي، يعني بيقول لك انت، هل انت بتحب الفواكه؟ يعني ده ممكن مالوش علاقه بالدوكيمون او بالوثيقه اللي احنا قرأناها او النص اللي احنا قرأناه. هو بيسألك انت شخصيا، هل انت بتحب الفواكه؟ فانت ممكن تقول له وي او تقول له نو، على حسب. لو طبعا هتجاوب بالاثبات هتقول وي. لو هتجاوب بالاثبات هتقول وي. طب لو هتجاوب بالنيجاتيف بالنفي هتقول نو. طب لما تقول نو هتقول نو جو نيم با، تحط الفيرب ما بين نو وبا، وده هنبقى نعرفه بعد كده ان شاء الله النفي وازاي احول الجمله من جمله افيرماتيف مثبته الى جمله نيجاتيف منفيه. يبقى دي الجمل اللي معانا. برضو ممكن نخلي اول حرف ماجيسكيول، حرف كابيتال. هنا انا كاتبه كابيتال ماجيسكيول. ماجيسكيول يعني كابيتال، ومينيسكيول يعني سمول. يبقى لا بوم اي روج، مامون بوز سيغ لا تابل اون كوب دو فروي، وبعد كده لو ريزان اي فير. واخر جمله يا اما اجاوب بالاثبات او بالنفي، وي جام لي فروي، نو جو نيم با لي فروي. السؤال اللي بعده بيقول كومبليت افيك ان مون بري دو لا لوسون، يعني بيقول كمل بكلمه ماخوذه من الدرس. سؤال بوز اون كوب، نكتب بقى عادي كوب دو فروي، دو فروي، يعني سعاد حطت على الترابيزة كأس من الفواكه أو وعاء من الفواكه. طيب الجملة الثانية voici la، voici la، احنا قلنا كان ايه اللي لونه أخضر؟ تقريبا لو ريزان فير. يبقى voici le raisin، العنب اللي لونه أخضر. voici le raisin vert. طيب voici la pomme، هو كان تفاح لونه rouge. voici la pomme rouge، هو التفاح الايه؟ الأحمر. ده بالنسبة للباج الأولى. طيب ندخل على الصفحة اللي بعدها. الصفحة اللي بعدها بتتكلم أو العنوان بتاعها à manger et à boire. à manger et à boire يعني الحاجات اللي احنا بناكلها والحاجات اللي احنا بنشربها، أو حاجات للأكل والشرب. طيب تعالوا نشوف الكلمات اللي هو جايبها. le raisin يعني عنب، les pommes تفاح، وهنا جايبها في البلوريال في الجمع، les pommes تفاح، la pêche، la pêche يعني الخوخ، les bananes، بانان يعني موز، la poire، la poire اللي هي الكمثرى، la poire، poire. حتى في محل مشهور جدا اللي هو محلات لا بوار اللي هي بتاعت الحلويات، بس احنا طبعا باللغه الفرنسيه بنقول لا بوار، لا بوار. les fraises، les fraises يعني الفراوله، les mangues، les mangues المانجا، les oranges، les oranges البرتقال، les concombres، concombre يعني خيار، les tomates، les tomates طماطم، les carottes، les carottes الجزر، le jus d'orange، le jus d'orange يعني عصير برتقال، le thé، le thé الشاي. وطبعا في اللغه الفرنسيه تي اش دي مش بنطقها ثا ولا ذا زي الانجليش، لا تي اش كاني بالظبط شايف حرف تي بس، كان الاش مش موجود. يعني اقول لو تي، لو تي. لو لي اللبن، لو كافيه القهوه، وطبعا تمشي المكان وتمشي المشروب. يعني اقول لو كافيه او ان كافيه يعني المقهى، المكان اللي احنا بنقعد فيه القهوه، او لو كافيه المشروب اللي هو القهوه. لو ميل، لو ميل يعني العسل، لو جاتو الحلوى، ليزو، ليزو يعني البيض. وطبعا الكلمه دي لو هكتبها في المفرد هكتبها بالشكل ده وانطقها لف، لف، لف يعني بيضه واحده، فهنطق الاف في السنجليه في المفرد. لكن لما اجي اجيبها في الجمع هقول ليزو، مش هنطق الاف، وطبعا مش هنطق الاس. يعني هنا ليزو، لكن لما اقول بيضه واحده هقول لف، لف ليزو، لف ليزو. يبقى ليزو يعني البيض. لي فريت بطاطس، لي بسكوي، لي بسكوي، بسكوي بسكوت طبعا. لو ساندويتش الساندويتش، لو ياغورت، لو ياغورت اللي هو الزبادي. الباج اللي بعد كده وده عبارة عن فيرب الي. طبعا احنا اتكلمنا قبل كده عن تصريف الفيرب، تصريف الافعال، وعارفين ان اي فيرب بينتهي بالاو ار ده يعتبر فيرب بروميير. يعني ايه فيرب بروميير؟ يعني فعل مجموعة اولى. اي فيرب بينتهي بالاو ار بنقول عليه فيرب بروميير، فيرب مجموعة اولى، ما عدا الفيرب ده. الفيرب ده
فيرب irrégulier اهو، irrégulier يعني فيرب غير منتظم. فالفيرب ده لو جيت تبحث في الديكسيونير في القاموس عن الفيرب ده هتلاقي ان الفيرب ده فيرب تخوازيام. يعني ايه فيرب تخوازيام؟ يعني فعل مجموعه ثالثه. يبقى كل الافعال او الفيرب اللي بتنتهي بالاو ار افعال بروميير مجموعه اولى ما عدا الفيرب ده اللي انا هقوله دلوقتي اللي هو فيرب الي. فيرب الي ده بمعنى يذهب، فيرب تو جو، فيرب تو جو يذهب. اما اجي اصرفه هقول جو في انا اذهب، tu vas انت تذهب، il elle va هو او هي تذهب، nous allons يعني نحن نذهب، vous allez انتم تذهبوا، ils vont elles vont. يبقى ده اسمه فيرب aller بمعنى يذهب. je vais tu vas il elle va nous allons vous allez ils elles vont. ده اسمه فيرب aller وده فيرب تروازيام جروب مجموعه ثالثه مش مجموعه اولى. هو هنا بيقول لك ان فيرب aller est un verbe en ER يعني الفيرب ده بينتهي ب ER mais irrégulier لكن الفيرب ده غير منتظم يعني فيرب تروازيام. il faut l'étudier يعني لازم ندرسه او نذاكره كويس. بعد ما عرفنا فيرب aller تعالوا نشوف بقى فيرب aller ده ممكن بيجي بعده ايه. احنا قلنا فيرب aller ده بمعنى يذهب، فيرب تو جو بمعنى يذهب. طب يذهب ده يبقى انا محتاج مكان. انا اذهب الى النادي، انت تذهب الى السينما، هو يذهب الى البنك وهكذا. فمحتاجين بعد فيرب aller نجيب مكان. طب المكان اللي انا هجيبه ده اكيد المكان ده هيحتاج حرف جر. ايه هي بقى حروف الجر اللي ممكن بتيجي قبل الاماكن؟ عندي اول حرف جر اسمه او، تاني حرف جر اسمه الا، تالت حرف جر اسمه ال ابوستروف وبنقول عليها les articles contractés كمان. يبقى انا عندي بعد فيرب aller او الا ال ابوستروف والرابعه اسمها او اخرها اكس. طيب حلو قوي. الاربعه دول بقى استخدامهم ازاي؟ لو انا جايب مكان ماسكولا مذكر هستخدم او الاولى. طب لو انا جايب مكان فيمينا هستخدم الا. طب لو مكان بادئ بحرف فويل حرف متحرك هستخدم او حرف الاش هستخدم ال ابوستروف. طيب لو مكان بلوريال جمع هتقول لي هو في مكان جمع؟ هقول لك زي الاهرامات هستخدم معاه او اللي اخرها اكس بس بنطقها او برضو زي الاولى. يبقى انا عندي حروف الجر اللي بتيجي بعد فيرب aller او الا ال ابوستروف او. الاولى دي بجيب بعدها نو ماسكولين اسم مذكر، الثانيه اللي هي الا بجيب بعدها نو فيمينا يعني مكان مؤنث، الثالثه ال ابوستروف بجيب بعدها مكان بادئ كومونس باغين فويل بادئ بحرف متحرك او اش مي او حرف الاش. والاداه الرابعه والاخيره او حرف الجر الاخير اللي هو او ده بيجي بعده نو بلوريال يعني اسم جمع او مكان جمع. تمام. ده بالنسبه للاربع حروف جر. جايب هنا برضو معلومه مش عايز اهملها ان هو بيقول لك ان بعد الضمير نو وفو لو لقيت فيرب بادئ بحرف متحرك او حرف فويل زي كلمه الون بادئه بحرف الا الاس دي هتنطقها زد هتقول نوز الون. هنا هتقول فوز الي. هنا بنعمل حاجه اسمها ليزون. ليزون يعني وصل، بوصل الجمله لاخر حرف في الكلمه الاولى مع اول حرف في الكلمه الثانيه فبيتنطق زد. نوز الون فوز الي. تعالوا نشوف بقى امثله على حروف الجر اللي احنا خدناها دي. او سينما، كلمه سينما مكان ماسكولا مذكر. طب ليه؟ عشان جايب قبله او سينما. طيب بعده يبقى هنا او سينما المكان ده مكان ماسكولا. هنا او سيرك، او سيرك ده في السيرك. جو في او سيرك انا رايح السيرك برضو مكان ماسكولا مذكر. اوزو، اوزو يعني حديقة الحيوان وده مكان ماسكولا مذكر. طيب بعد كده او مارشي برضو او مارشي كل دي كلمات ماسكولا مذكر. طب تعالوا نشوف بقى كلمات فيمينا. الا ميزون، الا ميزون يعني في المنزل. جو في الا ميزون انا اذهب الى المنزل يبقى كلمة ميزون كلمة فيمينا. طب استاد، لا استاد رجعنا الماسكولا مذكر تاني استاد. يبقى هتلاقي معظم الاماكن اللي هو جايبها هتلاقي كلمات ماسكولا مذكر. طب الوتيل هنا استخدم بقى ال ابوستروف. طب ليه استخدم ال ابوستروف؟ عشان كلمه اوتيل بادئه بحرف الاش اش مي ففي الحاله دي هستخدم ال ابوستروف. كذلك كلمه ايكول هستخدم معاها ال ابوستروف. ليه؟ عشان جايه عشان بادئه كلمه ايكول بحرف اللي هو حرف فويل فهستخدم قبلها ال ابوستروف فهقول ليكول. تمام. طيب بعدها او كلوب، او كلوب ومش بتتنطق كلوب لا كلوب.
او كلوب. هي بتتنطق الكلمه دي بالشكل ده. الطبيعي ان احنا حرف الاي ده بننطقه اي، لكن هنا هقول كلوب. كلوب هي بتتنطق كده باللغه الفرنسيه او كلوب. او كلوب يعني في النادي. هنا الامير، الامير يعني في البحر، وهنا مكان فيمينا مؤنث. يبقى انا عندي 4 حروف جر اهو. او للاماكن الماسكولين مذكر، الا للفيمينا، ال ابوستروف اللي بادئ بفويال او حرف الاشميه، واو اللي هو مش جايبها اصلا للاماكن البلوريال الجمع. اهو اللي انا قلت اهو. رابيل توا ان او بيجي بعدها نو ماسكولين او سينما، الا بيجي بعدها نو فيمينا زي على بلاج. طيب ال ابوستروف بيجي بعدها نو، سواء النو ده او الاسم ده كان نو ماسكولين مذكر او نو فيمينا، بس في كونديسيون، في شرط اللي هو ايه؟ ان هو يكون بادئ بحرف فويال، حرف من الحروف اللي مكتوبه دي او اي يو او ا، اللي هي ا بالترتيب بتاعها ا او اي او يو، اي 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 او يو زي الانجليش. وكمان ممكن لو لقيت كلمه بادئه بحرف الاشميه برضو بستخدم ال ابوستروف. زي ايه؟ زي اليكول، الوتيل، الوبيتال. دي كلها اماكن بادئه بحرف فويل او حرف الاش. طيب حلو جدا. تعالوا بقى نحل السؤال. بيقول complete les points par le verbe aller. تعالوا او كمل النقط بتصريف verbe aller. اول جمله هقول je vais. جمله بيقول je vais à l'école. شايفين à l'école جايب ال ابوستروف قبل école. je vais à l'école chaque matin. انا بروح المدرسه كل يوم الصبح او كل صباح. هنا هقول tu vas au cinéma. انت تذهب الى السينما. هنا elle va à pied au travail. هي بتروح سيرا على القدم للشغل بتاعها. il va au stade. هو هيروح الاستاد. هنا nous allons au club. يعني nous allons au club يعني احنا هنروح نحن نذهب الى النادي. nous allons au club. طيب السؤال اللي بعده عايز ايه؟ السؤال اللي بعده بيقول غولي. يعني ايه غولي؟ غولي يعني وصل. tu هقول tu vas au lycée. انت تذهب الى المدرسه. كلمه lycée برضو من الاماكن الماسكولين مذكر، مدرسه ثانويه. طيب il هقول il va à la maison. لازم نكون حافظين بقى فيرب عليه كويس. je هقول je vais au cirque. انا اذهب الى السيرك. هنا il هقول ils vont au cinéma. هما هيروحوا السينما. nous allons au stade. احنا هنروح الاستاد. وهنا vous allez à l'école. انتم تذهبون الى المدرسه. الجزء اللي بعد كده عنوانه les adjectifs qualificatifs de couleur. يعني الصفات الالوان او الصفات الوصفيه للالوان. يعني ايه الصفات الوصفيه للالوان؟ واحنا المفروض هنتعلم ايه في الدرس ده؟ المفروض هنتعلم ازاي نفرق ما بين الصفه الماسكولا المذكر والادجكتيف الفيمينا المؤنث. طيب تعالوا نشوف وناخد امثله عشان نفهم اكتر. لو ليفر اي فير. الكتاب لونه اخضر. لو بصينا لكلمه فير اللي هي بمعنى اخضر، هتلاقي كلمه فير مفيش اخرها حرف الاو، يعني اخرها تي. طب لو انا عايز احول بقى كلمه فير دي الى فيمينا، الى مؤنث، هعمل فيها ايه؟ هقول لاغوب. هجيب قبلها طبعا اسم مؤنث. هنا لو ليفر اسم مذكر. لاغوب الفستان اي فيرت. ايه اللي حصل في كلمه فيرت؟ زودت لها او. يبقى انا عشان احول الصفه من صفه ماسكولا مذكر الى صفه فيمينا مؤنث بزود لها او. فير فيرت. طيب الجمله الثانيه لو ليفر اي غري. الكتاب لونه جراي. طب انا عايز اقول ان الفستان لونه جراي، ما ينفعش اجيب جراي كلمه جري زي ما هي. هقول لا روب اي جريز. هزود هنا او عشان احول الصفه من ماسكولا الى فيمينا. لا روب اي جريز. طيب الجمله الثالثه لو ليفر اي نوار. الكتاب لونه اسود. كلمه نوار كلمه ماسكولا مذكر عشان الاسم اللي قبلها اسم مذكر اللي هو كتاب. طب لما اجيب قبلها اسم مؤنث هقول لا روب اي نوار. زودت هنا او. حولت الصفة من ماسكولا مذكر إلى صفة فيمينا مؤنث. لو ليفر اي بلو. الكتاب لونه أزرق. لا روب اي بلو يعني الفستان لونه أزرق. وحطيت برضو الكلمة بلو حرف الأو عشان أحولها من مذكر إلى مؤنث. يبقى باختصار عشان أحول من ماسكولا مذكر إلى فيمينا بزود او للصفة. طيب لو أنا عندي بقى صفة، نخلي بالنا هنا بقى في صفات هلاقيها في المذكر في الماسكولا بتنتهي بأو، زي كلمة روج، زي كلمة جون، زي كلمة غوز. هعمل فيها ايه دي عشان احولها للفيمينا للمؤنث؟ هسيبها زي ما هي. لانها اصلا بتنتهي بحرف الاو.
لو ليفر اي روج، الكتاب لونه احمر. لا روب اي روج، الفستان لونه احمر. لو ليفر اي جون، الكتاب لونه اصفر. لا روب اي جون، الفستان لونه اصفر. لو ليفر اي روز، يعني الكتاب لونه بينك. لا روب اي روز، الفستان لونه بينك. لو لاحظنا هتلاقي الكلمات بتاعت الصفات جايه في النص ما بين الجملتين، يعني تمشي ماسكولا مذكر وتمشي فيمينا مؤنث. وده ليه؟ بسبب ان الصفه اصلا في المذكر بتنتهي بحرف الاو. طيب اخر جمله لو ليفر اي بلون، نخلي بالنا هنا بقى الطبيعي والقاعده العامه عشان احول الصفه من ماسكولا مذكر الى فيمينا بزود لها او. طب هنا عمل ايه؟ هنا زود حرفين، هنا زود اش او، ودي حاله استثنائيه. يبقى لما الاقي كلمه بلون عايز احولها الى فيمينا مؤنث اقول بلونش. بلون بلونش، بلون بلونش. لو ليفر اي بلون، لا روب اي بلونش. تمام؟ ده بالنسبه للصفات وتحويلها من مذكر الى مؤنث. طب لو انا عايز اجمع الصفه هعمل ايه؟ هزود لها اس، بس طبعا لازم الكلام اللي قبلها يكون جمع. يعني هنا بقول لي بواسون، لي بواسون سون بلو، يعني السمك لونه ازرق. فهنا زودت على كلمه بلو حرف الاس. طب لما اجي اجمع صفه جمع مؤنث هعمل ايه؟ لازم احول الصفه دي للمؤنث الاول. هزود لها او الاول، كلمه فيرت تبقى فيرت، وبعد كده ازود لها اس الجمع. لي روب سون فيرت، يبقى الفساتين لونها اخضر. عملت ايه في كلمه فير؟ زودت لها او عشان احولها لمؤنث، وبعد كده زودت لها اس بتاعت البلوريال الجمع. وده اختصار بقى للي انا قلته دلوقتي. رابيل توا، تذكر ان الصفات اللي انا هقولها دي ماسكولا سانجليer، يعني مفرد مذكر. نوار، فير، جري، بلو، روج، جون، روز، ومنهم الثلاث صفات دول بيمشوا مذكر ومؤنث. هنقولهم دلوقتي في المؤنث تاني. طيب اما اجي احول بقى الصفات دي للمؤنث، نوار زودت او، فير بقت فيرت، جري بقت جريز، بلو بلو. زودت ايه للاربع صفات دول؟ حرف الاو. طب الثلاث صفات اللي في الاخر دول لا طبعا سبتهم زي ما هم لانهم في المذكر بينتهوا ب او. تمام؟ ده بالنسبه للصفات المذكر المؤنث. وهنا جايب مثال لكل واحده فيهم. لو بونطالو انوار، البنطلون لونه اسود. لا روب انوار، هنا زود لكلمه نوار حرف الاو عشان بنوصف الفستان، كلمه مؤنث. هنا بيقول لك الصفات دي il y a des adjectifs qui ne changent ni au masculin ni au féminin، يعني بيقول ان الصفات دي او يوجد صفات لا تتغير ولا في المذكر ولا في المؤنث، هي ثابته invariable يعني لا تتغير. زي روج، جون، روز. لو بونطالو اي روج، لا روب اي روج. كلمه روج في الحالتين ما اتغيرتش، اللي اتغير الكلام اللي قبلها بس لانها بتمشي مذكر ومؤنث. دونك اذا بور فورمي لو فيمينا سانجليer، عشان نكون او عشان نشكل الصفه المؤنث المفرد، اون اجوت بنضيف او على فان دو لادجيكتيف، بنضيف حرف الاو في نهايه الصفه. نوار بقت نوار، فير بقت فيرت، بلو بقت بلو. طيب جميل جدا. هنا بيقول ماسكولا اي فيمينا بلوريال اون اجوت اس على فان دو لادجيكتيف. اما نيجي بقى نحول للجمع بنزود حرف الاس. لي بونطالو سون بلو، زودت هنا اس عشان احول لجمع وطبعا الجمله دي جمله مذكر. طب لي روب، الفساتين، طبعا لازم احول بقى الصفه دي للمؤنث الاول اللي هي بلو دي، ازود لها او الاول وبعد كده ازود لها اس البلوريال الجمع. اتمنى يكون الشرح وافي وواضح. طيب مي او فيمينا، حط في الفيمينا في المؤنث. لا جيب اي روج، يعني الجيبه دي لونها احمر. طبعا هنا مش هنغير اي حاجه، هنا مش هنغير اي حاجه. ليه؟ عشان كلمه روج هي اصلا بتنتهي بحرف الاو في الماسكولا في المذكر، ففي المؤنث هتبقى ثابته. لي روب سون بلو، يعني الفساتين لونها ازرق. طب هعمل ايه في كلمه بلو؟ الاول هحولها الى فيمينا، الى مؤنث، هزود لها او وبعد كده ازود لها اس البلوريال الجمع لان انا هنا بتكلم عن الفساتين مش فستان واحد. لا شوميز دو نوي انوار، يعني القميص لونه اسود. طيب طبعا لا شوميز كلمه فيمينا مؤنث يبقى كلمه نوار هزود لها او، هقول نوار. طيب لي كاسكيت سون جري، كلمه كاسكيت كلمه فيمينا، اذا كلمه جريز هعمل فيها ايه؟ هزود لها او وبعد كده اس عشان احولها لجمع الفيمينا. اخر فراز لي كرافات سون فير، برضه نفس الكلام، كرافات كلمه فيمينا مؤنث فهقول فيرت، هزود او عشان احولها للفيمينا المؤنث وبعد كده ازود اس البلوريال الجمع.
الباج الصفحة اللي بعدها بيقول savoir dire أو ازاي تعرف تقول ماذا تحب qu'est-ce que tu aimes، أو ازاي تسأل حد تقول له qu'est-ce que tu n'aimes pas، ايه اللي انت مش بتحبه، ايه اللي انت بتحبه وايه اللي انت مش بتحبه. طب لما اسأل حد واقول له qu'est-ce que tu aimes ماذا تحب، في الإجابة هيقول لي جام أنا بحب، وممكن بقى يقول لي حاجات كتير، جام لي فخوي أنا بحب الفواكه، جام لي ليجيوم بحب الخضروات، جام لي جاتو أنا بحب الحلوى، جيم لو بونبون انا بحب البونبوني، جيم لو شوكولا بحب الشوكولاته. يبقى انا بقول جيم بحب واجيب الحاجه اللي انا بحبها. طب لو عايز اقول لحد ايه اللي انت مش بتحبه، هقول له qu'est-ce que tu n'aimes pas، qu'est-ce que tu n'aimes pas، ايه اللي انت مش بتحبه. هو بقى لما يجي يجاوب هيقول لي ايه، هيقول لي je n'aime pas. نخلي بالنا بقى هنا جيم ده في الاثبات، طب لما اجي انفي لازم احط ne وبا، وده برضه هنتكلم عنه بعد كده، بس على عجاله كده يعني، او في لحظات نقول ان النفي دايما بنحط الفيرب اللي هو ام بمعنى يحب ما بين ن وبا، ن با كده انا حطيته في النفي. هنا انا جايبه في الاثبات جم، هنا انا جايبه في النفي. في النفي يعني ايه؟ يعني هحطه ما بين ن وبا، يعني هقول انا مش بحب. فالجمله هنا بيقول كاسكو tu n'aimes pas اللي انت مش بتحبه، فانا هقول je n'aime pas انا مش بحب لي فريز مش بحب الفراوله، je n'aime pas les bananes مش بحب الموز، je n'aime pas les poires انا مش بحب الكمثرى، je n'aime pas les oranges انا مش بحب البرتقال. وهنا جايب لك برضو جملتين مرتبطين على فكره بيونيتي الوحده الاولى. لو نفتكر كان في تعبيرات بنستخدمها مع فيرب avoir اللي هو avoir soif يشعر بالعطش، avoir faim يشعر بالجوع، avoir froid بالبرد، avoir chaud بالحر. خدنا التعبيرات دي في الوحده الاولى. ممكن بقى لو مش فاكر او انت ما يعني مش شاغل دماغك اصلا بالفرنساوي، فترجع تتفرج على الوحده الاولى عشان تستفيد كويس جدا، لان كل المعلومات مرتبطه ببعض. طب هنا بيقول ايه الولد ده؟ بيقول كون جافا، كون يعني وين، يعني عندما، لما، كون جافا لما بكون جعان، جيم مونجي ان ساندويتش انا بحب اكل ساندويتش. يبقى كون جافا جيم مونجي ان ساندويتش. طيب الناحيه الثانيه ده بيقول كون جي سواف لما بكون عطشان، كون جي سواف je n'aime pas boire de l'eau glacée انا مش بحب، طبعا دي جمله نيجاتيف منفيه زي ما قلنا من شويه، je n'aime pas انا مش بحب je n'aime pas boire de l'eau glacée ما بحبش اشرب ميه متلجه. يبقى الاول قال لما بكون جعان باكل ساندوتش، الثاني قال لما بكون عطشان ما بحبش اشرب ميه ساقعه. برضو من المعلومات اللي نعرفها ان avec verbe aimer مع verbe aimer اللي هو بمعنى يحب on utilise toujours les articles définis بنستخدم دايما ادوات المعرفه. اللي هي ايه ادوات المعرفه؟ اللي هي le la l'apostrophe لي او j'aime les fruits les légumes. ممكن اقول j'aime le poisson انا بحب السمك، j'aime la banane انا بحب، فبجيب ادوات معرفه le la l'apostrophe لي كنا اتكلمنا عنها برضو قبل كده في فيديوهات سابقه للمنهج ده. طيب اخر حاجه موجوده في unité 2 الوحده الثانيه لي نومبر الارقام جيسكا 50 الارقام ل 50. برضو عشان تعرف الارقام دي كويس جدا لازم ترجع للارقام اللي هي unité. ثواني كده نقولها برضو على السريع عشان يعني هما الاثنين مرتبطين ببعض جدا. كان تقريبا باج 9 تقريبا، هنشوفها مع بعض. ايوه لي نومبر الارقام نقولها مع بعض. طبعا في 0 اللي هو صفر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 دي الارقام ل 20. طب عايز اقول 21 كنت بقول 21 22. ممكن بقى في يعني نطق تاني 22 يعني بنطق التي، ممكن ما بنطقهاش، يعني في ناس تنطقها وفي ناس ما بتنطقهاش من الفرنسيين. 22 23 24 25 ده بالنسبه للارقام ل 25. يبقى بعد 20 بعد من 1 من 1 ل 9. وهنشوف دلوقتي احنا قلنا 25 هنا 26 26 27 27 28 29 29. طب عايز اقول 30 30 يعني 30
31 زي ما قلت لكم دايما مع الرقم واحد بنكتب A. 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40. 40 يعني 40. 41 كالعادة مع الرقم واحد. 41 41. 42 43 44 45 46 47 48 49 50. 50 يعني 50. اهو بيقول لك مع الرقم 31 خلي بالك 31 مع الرقم 41 41. هنا السؤال بيقول écrivez en lettres يعني اكتب بالحروف. هنا اول رقم هقول 28 بعد كده 35 حط بينهم دايما ايه شرطة. طيب هنا هقول 27 بعد كده هنا 39 هنا 50 وهنا 37 هنا 48 46 وكاتبها تاني اهو يلا 6 هنا 32 32 هنا 40 بس كده. وهنا هقول له 30 برضو نكتبها مكتوبة قبل كده اهي بس 35 يبقى هنا ناقص حرف. تمام. هنا هقول 36 بس كده. وده كان شرح انيتي دو كلها كده مفيش اي حاجة. اعتقد المفروض يعني بيتقال ان ده منهج الترم الاول. يعني في مدارس شغالة انيتي انيتي دو الوحدة الاولى والوحدة الثانية دي يعتبر منهج الترم الاول. تمام. فانا كده شرحت منهج الترم الاول كله. في ناس طبعا كانت كتبت لي ان انا اشرح او اجاوب على الاسئله بتاع كيدا اكتيفيتي بس المشكله ان انا كيدا اكتيفيتي مش معايا. فلو حد يتواصل معايا ويبعت لي كيدا اكتيفيتي عشان اجاوب عليها انا ما عنديش اي مشكله. واتمنى الشرح يكون كويس وتكونوا استفدتوا من الفيديو. Donc, mille merci de votre attention et à la fois prochaine.